Salam alaikum, c'est Moussa News sur le profil Facebook Moussa News. Des vidéos qui sont enregistrées ou qui sont sur la chaîne YouTube Moussa News. Alors, la série des séances live de l'économie monétaire S4, la première séance, le système financier. La deuxième séance, les marchés financiers, le marché monétaire, le marché interbancaire. La troisième séance, le chapitre de la bourse. واللي غادي نكملوه في هذه لا كاتريام سيونس دونك غادي نحاولوا نكملوا لو شابيتر د لا بورس. شفنا في لا سيونس بريسيدونت شفنا جينيرالمون هضرنا على شويه على لو فونكسيونمون د لا بورس وهضرنا سيرتو على دوك لي تيتر فينانسيي اللي كيكونوا ايشانجي في لا بورس وهضرنا على لي زاكتور دو لا بورس. شفنا لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس لي سوسيتي دو بورس ايتترا. دونك شفنا دوك لي زانترفونون المتدخلين اللي كاينين في لا بورس. D'abord, dans la séance, on va parler de la structure de la bourse, on va parler de l'organisation de la bourse, qui fait que l'activité de la bourse. Normalement, on va distinguer entre le marché central et le marché de bloc. On va voir les modes de cotation, le mode de cotation au fixing ou le mode de cotation en continu. On va voir les indicateurs boursiers, donc les principaux indicateurs boursiers, les indices financiers, ملي كنهضروا على لا كابيتاليزاسيون بورسيير لا كابيتاليزاسيون بورسيير فلوتونت ايتترا. الوغ غادي نحاولوا اول حاجه غادي نبداو بها دونك في لا بورس. قلنا جينيرالمون بور ريكابيتولي داكشي اللي شفنا في لا ديرنيير سيونس هضرنا على لي زاكتور اللي هما عندنا لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس هي اللي كيكون عندها لو سياج ديالها في كازابلانكا. عندنا لي زانترميديير اللي كيعطيونا واحد لا بلاتفورم كيعاونونا يعني كيعطيونا ان سيرفيس بورسيي اللي هما لي سوسيتي دو بورس. عندنا لا ام ام سي اللي هي لوتوريتي ماروكان دي مارشي دي كابيتو وعندنا ماروك كلير وعندنا لي زو بي سي في ار. دونك نورمالمون هادو لي زاكتور لي برينسيبو اكتور اللي كيكونوا عندنا اون جينيرال في لا بورس. عندنا لي تيتر فينانسيي قلنا اون جينيرال عندنا لي زاكسيون عندنا لي زوبليغاسيون. دونك هادو هما برينسيبالمون لي تيتر فينانسيي اللي كيكونوا نيغوسيي اي ايشانجي في لا بورس دو كازابلانكا. الوغ دابا خصنا نشوفوا هاد لي مارشي اللي كاينين عندنا في لا بورس دو كازابلانكا. En général, on distingue entre un marché central et le marché de bloc. هذه مهم أننا نفرقوا نعرفوا la différence بيناتهم حتى في l'examen qui كانوا des questions de cours الفرق ما بين le marché central et le marché de bloc. وحتى هنا راه خصنا نكونوا عارفين هادشي نورمالمون في لا بورس يعني حتى ميزا بار لي ستوديون اللي كيقراو ليكونومي دونك اون جينيرال هادو دي كونيسونس اللي هما بازيك خصنا نكونوا كنعرفوهم على لا بورس. الوغ عندنا لو مارشي سنترال. ملي كنقول لو مارشي سنترال هو نورمالمون لا بورس اللي كنهضروا عليها هو ملي كنهضروا على لا كوتاسيون كيتلاقى لوفر مع لا دوموند. عندنا نورمالمون ان مارشي اللي نقدروا نسميوه ان مارشي اوفيسيال علني ولا رسمي عندنا في لا بورس وعندنا ان مارشي دو بلوك اللي هو كيكون ايكارتي بوحدو في واحد لا بارتيكولاريتي اللي غادي نهضروا عليها بار لا سويت. دونك نورمالمون عندنا ان مارشي اللي هو ابار اللي هو لو مارشي دو بلوك. ملي كنهضروا حنا على لا بورس كنهضروا على ان مارشي اورغانيزي حقاش الفرق ما بين لو مارشي سنترال et le marché de bloc. Le marché central, c'est un marché organisé, il est gouverné par les ordres d'achat et de vente. Il est organisé, il est مرتب. حنا كنديروا فيه l'intervention ديالنا la bourse de Casablanca هي اللي كدير الترتيب ولا l'organisation ديال la confrontation entre l'offre et la demande. حقاش حنا اون جينيرال شنو قلنا في لا بورس؟ لا بورس هي واحد النقطه ديال التلاقي ما بين لي زيبارنيون الناس اللي عندهم فلوس وما بين لي زاجون ا بوزوان دو فينانسمون اللي هما محتاجين الفلوس. اذا في لو مارشي سنترال كتجي لا سوسيتي جيستيونير دو لا بورس افيك لي سوسيتي دو لا بورس هما اللي كيقادوا لينا هما اللي كيديروا لورغانيزاسيون ديال لا كونفرونطاسيون ما بين هاد لي دو زاجون ايكونوميك باش كيديروا سكون ابيل لا كوتاسيون. اذا كيتلاقاو هاد لوفر يعني لوفر لوردر اللي كيديروا لي زوردر داشا مع اللي كيديروا لي زوردر دو فونت باش كيتلاقى هاد لا كونفرونطاسيون كتكون عندنا لا كونفرونطاسيون كيكون عندنا لو بري ديكيليبر. اذا حنا اللي كنحدوا لو بري ديكيليبر باش كيكونوا نيغوسيي دوك لي تيتر فينانسيي. إذا بالنسبة لنا لو مارشي سنترال كنقولوا سي ان مارشي اورغانيزي غوفرني بار لي زوردر يعني نورمالمون لي دوك لي زوردر داشا اي دو فونت هما اللي كيتحكموا فيه. حنا دونك كتكون عندنا لا ليبر كونفرونطاسيون انتر لوفر اي لا دوموند. حنا ما كندخلوش حنا كندخلوا اترافير ديك لورغانيزاسيون يعني الترتيب ديال لا رونكونتر اللي كتكون ما بين لي زاجون ايكونوميك. سينون عندنا في لو مارشي دو بلوك هو سي ان مارشي كي ني با اورغانيزي كي ني با غوفرني بار لي زوردر داشا اي دو فونت. دونك هذا سي ان مارشي اللي هو ابار ما كنكونوش دايرين فيه لورغانيزاسيون ماشي حنا اللي كنحددوا يعني ماشي المارشي اللي كيحدد لو بري ديكيليبر مي كتكون واحد لونطون ديريكت ما بين لي زاجون ايكونوميك كيتلاقاو لي زاجون ايكونوميك ديريكتومون بيناتهم كيكون ان اكور
direct ما بين les agents économiques. عندنا agent économique اللي باغي يبيع واحد لو تيتر فينانسي، باغي يبيع واحد لا سوم دي تيتر فينانسي، كيتلاقى مع ان انفستيسور اللي باغي يشري ديك لا سوم دي تيتر فينانسي. دونك كيتفاهموا بيناتهم، كيديروا لا نيغوسياسيون بيناتهم وكيحدوا بيناتهم الثمن بلا ما كندخلوا حنا في لا بورس، بلا ما كندخل، ما كيكونش الثمن ديال المارشي. كتكون عندنا لا نيغوسياسيون ما بين اللي باغي يبيع وما بين اللي باغي يشري. اذا بحال هو ان مارشي كي ني با اوفيسيال، يعني ماشي رسمي، كيتلاقاو لي زاجون ايكونوميك بيناتهم، كيتفقوا عاد كيمشيو للمارشي دو بلوك باش كيديروا لا ترانزاكسيون. مي بيان سور غادي نهضروا على دي كونديسيون، ماشي اون ني با ليبر 100% باش نديروا اللي بغينا، مي بيان سور كيكونوا عندنا كالكو كونديسيون اللي خصنا نحترموهم في لو مارشي دو بلوك. الوغ دونك بالنسبه لينا اول حاجه بدينا بها في هذا لا سيونس هو قلنا خصنا نفرقوا ما بين لا بورس، le marché central et le marché de bloc. Le marché central, c'est un marché qui est organisé, gouverné par les ordres d'achat et de vente. Donc, la détermination du prix d'équilibre à travers la cotation, à travers la confrontation entre l'offre et la demande de titres. Mais le marché de bloc, c'est un marché qui n'est pas organisé, qui n'est pas gouverné par les ordres d'achat et de vente. Donc, c'est un marché qui normalement la détermination du prix d'équilibre, mais bien de cours d'équilibre, mais bien les agents économiques, les barrières. واللي باغي يبيع. دابا باش نفهموا في لا بورس غادي نجي لهاد التساؤل علاش حنا في لا بورس كنفرقوا ما بين لو مارشي سنترال و لو مارشي دو بلوك. الوغ بالنسبه لينا لو مارشي دو بلوك زدناه علاش؟ خصصناه على حساب دي ترانزاكسيون دو غران فوليوم. ملي كتكون عندنا اون ترانزاكسيون اللي فيها واحد ليشونج دو تيتر فينانسي كي تري امبورطون. علاش؟ خاطر في لو مارشي سنترال كيكون عندنا الطرح ديال، يعني ملي كنقول لا كوتاسيون الطرح ديال لي تيتر فينانسي، الناس اللي باغيين يبيعوهم والناس اللي باغيين يشريوهم. اون جينيرال هنا كنهضروا على واحد الكونسيبت اللي هو كيتسمى لو فلوطون. شحال البورسونتاج من لو كابيتال، حقاش بيان سور ملي كيكون عندنا ان كابيتال ديال سوسيتي اكس ماشي كاع لي زاجون ولا لي زاكسيونير راهما حاطين لي تيتر فينانسي ديالهم لي زاكسيون يتباعوا. راه عندنا واحد البورسونتاج اللي هو كبير 80% ولا 70% اللي نورمالمون عندهم سو سون لي زاكسيونير دي بروبريتير ils gardent les titres عندهم باش كيبقاو ياخذوا لي ديفيدوند. دونك ما كيكونوش طارحين لي تيتر فينانسي ديالهم يتباعوا. مي عندنا يلاه واحد البورسونتاج كيكون عندنا 5% 10% 15% 20% اللي نورمالمون ديال لي بروبريتير اللي كيبقاو يبيعوا ويشريو في لي تيتر ديالهم. اذا هذا هو لو فلوطون، يعني شحال دوك لو بورسونتاج دي تيتر اللي كيكون سيسيبتيبل انه يدير لي ليشونج في لا بورس، اللي كيطرح في لا بورس. اذا حنا عندنا ان اكزومبل، كاين بعض المرات كيكونوا دي انفستيسور اللي هما باغيين يشريو اون غراند بار دو كابيتال، اللي باغي يشري باغ اكزومبل 40% ولا 50% ولا 60%. هاد 60% هو باغي ياخذ لو كونترول دو لا سوسيتي. اذا ملي غادي يمشي لو مارشي سنترال ما غاديش يلقى هاد لو نومبر دو تيتر اللي غادي يعطيه 60% من لو كابيتال دو لونتربريز دو لا سوسيتي. اذا هاد الغرض علاش اون كريي ان مارشي دو بلوك اللي نورمالمون هاد لاجون ايكونوميك اللي باغي يشري 60%. Bien sûr, c'est la caméra les propriétaires, c'est négocier avec les propriétaires. Peut-être les propriétaires ما كانوش حاطين les titres ديالهم في لا بورس يتباعوا، ولكن دابا يقدر يدير معاهم une négociation، غادي يتلاقى معاهم حتى ملي كنهضروا على يعني لاكيزيسيون ديال 60% 50%، حتى هو سي ان انفستيسمون اللي هو كولوسال، يعني لو مونطون ديالو كبير بزاف انورم، اللي نورمالمون خص حتى داك الانفستيسور كيكونوا لا نيغوسياسيون على بزاف ديال المسائل مع هاد لي بروبريتير. اذا حنا اون كريي هاد لو مارشي دو بلوك على حساب هاد الغرض، على حساب ملي كيكون عندنا دي ترانزاكسيون دو غران فوليوم كنديروا ان مارشي دو بلوك اللي نورمالمون كنخليو هاد لي زاجون ايكونوميك يتلاقاو بيناتهم وينيغوسيو بيناتهم باش يقدروا يديروا يعني لو بري ديكيليبر اي لا كونتيتي اللي غادي تكون عندنا في ليشونج. الوغ بالنسبه لنا هذا هو الغرض علاش كنديروا لو مارشي دو بلوك. مي في هاد لو مارشي دو بلوك كيكون عندنا دي كونديسيون، عندنا لي كونديسيون دو تاي، لا كونديسيون دو تاي اي لا كونديسيون دو بري. بيان سور حنا اوني با ليبر، ماشي غتكون باغي تشري 5 اكسيون غادي تصدعنا، يعني ماشي غتكون باغي تشري يلاه 5 ديال لي تيتر فينانسي وغادي تصدعنا باش دير لا ترانزاكسيون في لو مارشي دو بلوك. حيت قلنا لو مارشي دو بلوك ريزيرفي بور لي ترانزاكسيون دو غران فوليوم، اذا اللي كيكون يعني الحجم ديالهم كبير بزاف. اذا اول كونديسيون عندنا هي لا كونديسيون دو تاي. لا تاي كتسمى لا تاي مينيموم دو بلوك، يعني اقل نومبر دو تيتر فينانسي اللي هو ممكن نديروا ليه لا ترانزاكسيون في لا بورس في لو مارشي دو بلوك. المينيموم كيكون تقريبا 1000 تيتر فينانسي، مي بيان سور على حساب كل تيتر فينانسي كتكون لا ديتيرميناسيون ديال لا تاي مينيموم دو بلوك. اذا هو واحد العدد ادنى ديال لا كونتيتي كي دوا تيتر ايشونجي في لو مارشي دو بلوك. اذا ما كنسمحوش كاع لي كونتيتي يقدروا يداروا في لو مارشي دو بلوك. حاجه اخرى عندنا لا كونديسيون دو بري.
بيان سور حنا كنخليو واحد ماشي كنخليهم ليبر 100% هاد لي دو زاجون ايكونوميك يتفاهموا مي كنعطيهم واحد لا كونديسيون اللي هي واحد لا فورشيت كتسمى لا فورشيت دو بري اللي كيكون بيناتهم مثلا كنعطيهم واحد الانترفال كيكون متحدد من لو مارشي سنترال كنديرو نورمالمون اون ديتاي يعني ملي غنشوفو لي زيكزارسيس كيكون عندنا لو بري موين بونديري دي زوردر داشا avec le prix moyen pondéré lié les ordres de vente. Donc, il y a la fourchette de prix, par exemple, on a 80 dirhams, ils sont libres à négocier un prix qui est la fourchette, et y compris la fourchette, les 80 dirhams, par exemple, c'est 120 dirhams. Ils sont libres, mais ils doivent respecter la fourchette. Mais ils peuvent faire 70 dirhams, mais ils peuvent faire plus de 120 dirhams. Donc, pour eux, ils doivent voir le prix qui est dans la fourchette de prix. C'est en ce qui concerne le marché de bloc. Donc, le marché central, d'abord, il faut que le marché central et le marché de bloc. Voilà qui est les questions de cours de l'examen. Quelle est la différence entre le marché central et le marché de bloc? C'est un normalement. Le marché central, on cherche le marché de bloc, on dira la comparaison binatum. Donc, j'espère que vous avez fait le farq entre le marché central et le marché de bloc. D'abord, on va par la suite la cotation. اللي خاصنا نفهموا باش ما تكونش لا كونفيزيون ان في لو مارشي سنترال هو اللي كتكون فيه لا كوتاسيون لو مارشي دو بلوك ما كتكونش فيه لا كوتاسيون حيت قلنا كتكون لونطونط واحد الاتفاق اللي هو ما بين هاد لي دو زاجون ايكونوميك اذا حنا اوني با سونسي نديرو لا كوتاسيون بيناتهم هما كيتلاقاو ديريكتومون مي اوني سونسي نديرو لا كوتاسيون يعني باش نديرو ديك لا رونكونتر انتر لوفر اي لا دوموند في لو مارشي سنترال اذا هنا فين كتكون عندنا لا كوتاسيون او فيكسينغ اي لا كوتاسيون اون كونتينيو عندنا دو مود دو كوتاسيون يعني ملي كيتلاقاو هاد التلاقي ما بين هاد لي زوردر داشا اي لي زوردر دو فونت كيكونوا فيهم دو تيب عندنا لا كوتاسيون اون كونتينيو عندنا لا كوتاسيون او فيكسينغ تو سامبلومون قلنا لا كوتاسيون هي ملي كنطرحوا دوك لي تيتر ديالنا اللي باغيين يبيعوا كيتلاقاو مع اللي باغيين يشريو لي تيتر فينانسي اذا كتكون عندنا لا كونفرونطاسيون ديك لا رونكونتر باش كيكون عندنا لا ديتيرميناسيون دو بري ديكيليبر لو كور ديكيليبر باش كنديرو ليشونج حيت حنا في الاول كيكون عندنا دي زوردر داشا بحال عندنا لي زاجون ايكونوميك لاجون ايكونوميك ا كيقول لنا بغيت نشري 50 يونيتي من هاد لا سوسيتي اكس وبغيت نشري بهاد الثمن انا مستعد نشري بهاد الثمن ديال 70 درهم باغ اكزومبل كيجي ان اوتر اجون ايكونوميك بي حتى هو باغي يطلب مثلا 100 يونيتي يعني 100 تيتر فينانسي 100 اكسيون مي هو مستعد يشري مثلا 80 درهم ايتترا دونك كنبقاو هادشي اللي هضرنا عليه في لا ديرنيير سيونس ان لي سوسيتي دو بورس هما اللي كيديروا لا كوليكت دي زوردر داشا اي دو فونت هما اللي كيجمعوا هاد المعلومات من عند لي زاجون ايكونوميك اللي باغيين يشريو واللي باغيين يبيعوا دونك نفس الحاجه حتى اللي باغي يبيع كيجي عند لا سوسيتي لي سوسيتي دو بورس باش كيقول لهم بغيت نبيع هاد لا كونتيتي دو تيتر بهاد الثمن اذا حنا كيبقاو عندنا الاثمنه متفاوته حنا خاصنا نديتيرمينيو لو بري ديكيليبر باش غادي يدار ليشونج في لو مارشي اذا في هاد لا ديتيرميناسيون دو ليكيليبر هنا كنفرقوا ما بين لا كوتاسيون اون كونتينيو وعندنا لا كوتاسيون او فيكسينغ La cotation au fixing, la principale différence بيناتهم هي في la cotation au fixing كتكون عندنا la détermination d'un seul prix d'équilibre, d'un seul cours d'équilibre qui est valable toute la journée boursière. En général, حنا كنهضروا على une journée boursière اللي كتبدا من الصباح حتى العشيه. دونك بالنسبه لنا في هاد la journée boursière في la cotation au fixing كيكون عندنا la détermination d'un seul prix d'équilibre. إذا كيولي le prix d'équilibre معروف من الاول في المارشي باش كنديروا لو فيكسينغ صافي كيبقى عندنا هو لو سول بري ديكيليبر اللي ممكن نديرو به ليشونج مي لا كوتاسيون اون كونتينيو كيكون سكون ابل لو كور انستانتاني كيبقى عندنا واحد لو بري ديكيليبر مي انستانتاني كيبقى يتبدل يعني غير ما بين دي سكوند دي مينوت كيقدر يتبدل هذا لو بري ديكيليبر اذا لا برينسيبال ديفيرونس ان في لو مارشي في لا كوتاسيون او فيكسينغ كيكون عندنا لا ديتيرميناسيون دان سول بري ديكيليبر دان سول كور ديكيليبر مي في لا كوتاسيون اون كونتينيو كيبقى عندنا la détermination d'un prix, d'un cours d'équilibre instantané qui change avec les transactions qui sont maintenant dans la bourse. Donc, il y a plusieurs cours d'équilibre pendant la journée boursière, la cotation, donc la cotation en continu. D'abord, c'est un chauffe-eau, la cotation au fixing, la cotation en continu. La cotation au fixing est réservée pour les valeurs mobilières moins liquide. هنا ملي كنهضر على لو تيرم ليكيديتي في لا بورس ماشي هي لا ليكيديتي السيوله ديال الفلوس لا ليكيديتي في لا تيرمينولوجي اون جينيرال هي لابوندونس ديال واحد الحاجه ملي كنقول السيوله هي لا ديسپونيبيليتي ديال واحد لاليمون
اذا ملي كنهضروا على لا ليكيديتي دو لا موني هي السيوله ديال واحد ليليمون اللي هو لا موني. مي لا ليكيديتي في لا بورس كنهضروا سيرتو على لي تيتر فينانسيي. اذا ملي كنقولوا لا ليكيديتي في لا بورس بالنسبه لينا هي واش عندنا لا ديسپونيبيليتي لي زوردر داشا اي دو فونت. حقاش الا دخلنا باغ اكزومبل لو سيت ديال لا بورس دو كازابلانكا غادي نلقاو كالكو سوسيتي كيكون عندهم فريمون لا ليكيديتي. كنلقاو في لا جورني بورسيير ديالهم عندنا واحد لو نومبر كبير ديال لي تيتر ديال لي زوردر داشا و ان نومبر انورم ديال لي زوردر دو فونت. مي كنلقاو دوطخ سوسيتي اللي نورمالمون ما كنلقاوش فيهم بزاف ديال لي زوردر داشا وما كنلقاوش فيهم لي زوردر دو فونت. دونك قليل يلاه كنلقاو 5 اوردر دو فونت 5 اوردر داشا ايتترا. دونك كيكون العدد قليل بزاف. اذا بالنسبه لنا هذا سي موان ليكيد. هذا بالنسبه لنا هاد لا فالور اي موان ليكيد حقاش ما كيكونوش فيها هاد لي زوردر داشا اي دو فونت. اذا بالنسبه لنا اكواسير عندنا واحد لا سوسيتي اللي كيكونوا فيها يعني لا فالور موبيليير ديالها كيكونوا فيها موان دو ليكيديتي موان دو دوردر داشا اي دو فونت. اكواسير نديروا ليها ان مارشي دو كوتاسيون اون كونتينيو اللي غادي يبقاو فيهم نورمالمون دي فليكتوياسيون. دونك نورمالمون هذا راه السوفي ان يكون عندنا ان سول بري ديكيليبر باش يقدروا نديروا الماكسيموم ديال لي ترانزاكسيون. اذا بالنسبه لنا لو مارشي ولا لا كوتاسيون او فيكسينغ هي ريزيرفي بور لي فالور موبيليير موان ليكيد et la cotation en continu est réservée pour les valeurs mobilières plus liquides. ملي كنقول valeur mobilière هما لي تيتر فينانسيي. دونك في لا كوتاسيون en continu على يعني كنديروها على حساب لي سوسيتي على حساب لي تيتر فينانسيي ديالهم اللي كيكون فيهم ليشانج بواحد الوتيره اللي هي كبيره بزاف. دابا في لي كيسيون دو كور في ليكزامان خصنا نعرفوا هاد لا ديفيرونس ونعرفوا لي فاز اللي كيكونوا عندنا كيفاش كدوز لا جورني بورسيير في هاد لي دو كوتاسيون. بالنسبه لنا في لا كوتاسيون او فيكسينغ نورمالمون كتكون عندنا لا بروميير فاز اللي هي لا فاز دو بري اوفرتور. يعني كنفرقوا كيفاش كدوز لا جورني بورسيير كنعرفوا كومون سا سباس في لا بورس. اذا اول حاجه كنديروا لا سيونس يعني كتكون لا فاز كتسمى لا فاز 1 اللي هي لا فاز دو بري اوفرتور. في هاد لا فاز دو بري اوفرتور ركزوا مزيان شنو كنديروا. هاد لي سوسيتي دو بورس اللي هضرنا عليهم اللي هما دي انترميديير دو سيرفيس كيديروا لا كوليكت دي زوردر داشا اي دو فونت. كيجمعوا كل اجون ايكونوميك كيقول لهم بغيت نبيع ولا بغيت نشري هاد لا كونتيتي بهاد لو بري انا مستعد نشري ولا نبيع بهاد لو بري بهاد لو كور اللي بغيتها. اذا حنا في الاول كنجمعوا كنديروا لا كوليكت دي زوردر داشا كنجمعوا هاد لي زوردر داشا اي دو فونت الناس اللي باغيين يبيعوا الناس اللي باغيين يشريو. في هاد لا فاز الاولى هاد لي زوردر كيقدروا يكونوا موديفي هما موديفيابل يعني كنقدروا نديروا لهم لا موديفيكاسيون ولا لانيولاسيون. اذا حنا عندنا الحق انا مثلا ندير لوردر الى لوردر داشا ديالي بواحد لا كونتيتي اكسيتيرا. الا كانت باقي لا فاز باقي ما سالاتش كنقدر انني ندير لا موديفيكاسيون ولا لانيولاسيون. الحاجه اللي مهمه بزاف هي ان في هاد لا سيونس الاولى في هاد لا فاز الاولى ما كتكونش عندنا لي ترانزاكسيون ما كيكونوش عندنا لا بروفوكاسيون ديال دي زوبيراسيون ولا ديال دي ترانزاكسيون. حنا يلاه كنديروا دوك لي كنديروا لا كوليكت دي زوردر داشا اي دو فونت باقي ما كنديروش لي ترانزاكسيون. اذا موراها كتكون عندنا لا فاز 2. في هاد لا فاز 2 كتكون لوفيرتور كيكون لو فيكسينغ. كنجيو باش كنديرو صافي سالينا هاد لا كوليكت دي زوردر داشا اي دو فونت كنديرو لو فيكسينغ اللي هو كيتسمى لا فاز دوفيرتور باش كنديرو لا كونفرونطاسيون كيتلاقاو هاد لي دو هاد لي زوردر داشا مع لي زوردر دو فونت باش كنديرو لو فيكسينغ باش كنديرو لا ديتيرميناسيون دو بري ديكيليبر. اذا في هاد لو بري ديكيليبر ملي كنديروه عاد كتبدا لا فاز دو لا سيونس. في هاد لا فاز دو لا سيونس هي ملي كيبداو هاد لي ترانزاكسيون كيداروا في لو مارشي. دونك كيبدا سكون ابل ليكزيكسيون دي ترانزاكسيون دي زوبيراسيون في لا بورس باش كيبدا ايفيكتيفمون ان دوك اللي كيتلاقاو كيتحدد الثمن ديكيليبر الا كانوا لي زوردر كونسيرني باش كيدار ليهم اللي بغى يشري دونك كدار لا ترانزاكسيون باش كيشري لو تيتر فينانسي. موراها ملي كتسالي هاد لا فاز دو لا سيونس يعني كتسمى لا فاز دو لا سيونس كتوصل لا فاز دو كلوتور يعني باش كنساليو لا جورني لا جورني بورسيير ديالنا. دونك كتكون لا فاز دو كلوتور باش كنساليو هاد لا سيونس ولا هاد لا جورني بورسيير. اذا بالنسبه لنا ملي كيكون عندنا فاز باش كنساليو هاد لا جورني بورسيير عندنا نورمالمون كاين لو ملتي فيكسينغ يعني كاين حتى لا كوتاسيون او ملتي فيكسينغ كيكون عندنا سوا يعني ديتيرميناسيون ديال دو بري ديكيليبر ولا 3 بري ديكيليبر في لو مارشي. مي اون جينيرال لا ريغل هي اللي كيف ما شفنا في لو مود دو كوتاسيون او فيكسينغ. دابا نشوفوا لو مود دو كوتاسيون اون كونتينيو. اول حاجه قلنا ان لو كور ديكيليبر حاولت نزرب شويه حقاش نورمالمون هاد لي زانفورماسيون
نورمالمون طوال بزاف في لا بورس مي كنحاول نعطيكم فريمون ليسونسيال ونشرح يعني لو ماكسيموم بوسيبل. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هادشي الاول. الوغ دابا نشوفوا لو مود دو كوتاسيون اون كونتينيو. قلنا اول حاجه هو كتكون عندنا لا ديتيرميناسيون دو كور انستانتاني اللي كيبقى يتبدل، يعني الثمن باش كيتباعوا لي تيتر فينانسيي في هذا لو مود دو كوتاسيون كيبقاو يتبدلوا. يعني ممكن نجي انا مثلا مع الجوج نلقى واحد الثمن اللي هو 100 درهم لواحد لو تيتر فينانسيي، دوز غير 5 مينوت نقدر نلقى الثمن ديالو تبدل 105 درهم باغ اكزومبل. اذا كيبقى يتبدل الثمن ديالو ماشي بحال او فيكسينغ كيبقى عنده نفس الثمن في لا جورني بورسيير ديالو، يعني في النهار يعني في اليوم كامل كيبقى نفس الثمن. اما في لو مود دو كوتاسيون اون كونتينيو كيبقى يتبدل داك الثمن. دونك اوني داكور دابا على اساس ان الثمن كيبقى يتبدل. دابا هاد لي سيونس ولا هاد لي فاز اللي كيكونوا عندنا نورمالمون كنحسبوا تقريبا عندنا 6 ديال لي فاز في لو مود دو كوتاسيون اون كونتينيو. عندنا لا فاز الاولى قريبه للفيكسينغ. لا فاز الاولى ديما عندنا لا بري اوفرتور. اذا بالنسبه لينا كنجمعوا كنديروا لا كوليك دي زوردر داشا اي دو فونت اللي كيبقاو هاد لي زوردر كيبقاو موديفيابل انولابل، يعني كنقدروا نديروا ليهم لا موديفيكاسيون ولا لانولاسيون سون بروفوكي دي ترانزاكسيون. اذا ما كنديروش لي ترانزاكسيون في هاد لا بري اوفرتور. كتبدا لا سيونس الثانيه ولا لا فاز الثانيه اللي هي كتسمى لا فاز de l'ouverture de fixing، يعني كنديروا لا فيكساسيون دو بري ديكيليبر. اول بري ديكيليبر يعني كنديروا لا كونفرونطاسيون كيتلاقاو كتسمى لا فوي دو مارشي، يعني في لا بورس كتسمى لا فوي دو مارشي اللي فيها التقابل ديال لي زوردر داشا مع لي زوردر دو فونت. يعني باش كنديروا التقابل بيناتهم باش كيكون عندنا لو بروميير كور ديكيليبر اللي كيبداو به لي ترانزاكسيون. دونك هنا يعني في لوفرتور يعني في لا فاز 2 دوفرتور غير كنديروا الفيكسينغ. مي كتبدا لا فاز 3 اللي هي لا فاز دو لا سيونس، هي اللي كتكون واحد لا بيريود باش كنديروا واحد المده باش كنديروا لي ترانزاكسيون كتسمى لا فاز دو لا سيونس. اذا هنا بالنسبه لينا في لا فاز دو لا سيونس كيبقاو عندنا دوك لي ترانزاكسيون كيداروا وكيقدر يتبدل لو بري ديكيليبر. اذا نورمالمون كنقدروا مثلا لي زوردر كيبقاو يدخلوا ويخرجوا ديال لي زوردر دو فونت اي لي زوردر داشا. دونك بالنسبه لينا في هاد لا فاز دو لا سيونس ولا فوالا في هاد لا فاز 3 دو لا سيونس كيقدروا يكون عندنا لي ترانزاكسيون كيبقى يتبدل، يعني واحد العدد غير محسوب ديال لو كور ديكيليبر اللي كيكون عندنا في لو مارشي. حنا شنو كيكون عندنا ابار لا سويت هو ملي كنساليو هاد لا فاز دو لا سيونس كيكون عندنا بري كلوتور. ما كنساليوش لا جورني بورسيير ماشي بحال لا كوتاسيون او فيكسينغ. اذا في لا كاتريام فاز ماشي كنساليو ما كنديروش لا فاز دو كلوتور مي كنعطيو اون دوزيام شانس باش كنعاودو نعطيو واحد لا بيريود ديال لا كوليكت دي زوردر داشا اي دو فونت اي سون بروفوكي دي ترانزاكسيون. دونك عاوتاني بحال كنديرو بري اوفرتور ثاني قبل ما كنديرو لا كلوتور ديال لا جورني بورسيير. اذا في لا فاز 4 كنديرو هاد لا بري كلوتور باش كنعاودو يعني كندخلو دوك لي زوردر داشا اي دو فونت لا كوليكت ديالهم وكنديرو لا كونفرونطاسيون حتى كنساليو يعني كنجمعوهم كاملين كتوصل لا فاز 5 اللي هي لا فاز دو فيكسينغ. عاوتاني فيكسينغ دو كلوتور يعني باش كنديرو هاد لا عاوتاني كيدير لنا يعني كتكون لا فاز دو كلوتور باش كنديرو لو بري ديكيليبر عاوتاني اخر كيتسمى لو ديرنيي كور ديكيليبر لو ديرنيي كور دو ترانزاكسيون باش كنديرو هذا باش كنديرو لي ترانزاكسيون اللي باقيين عندنا في لا بورس. حقاش كنبقاو لي ترانزاكسيون كيبداو ملي كتبدا لا جورني بورسيير كيبقاو عندنا كيلكو ترانزاكسيون كنعطيو اون دوزيام شانس باش كنعاودو نديرو ان اوتر بري ديكيليبر ولا نجمعو لا كوليكت دي زوردر داشا اي دو فونت وكنديرو ان بري ديكيليبر اللي كيتسمى لو كور ديكيليبر دو كلوتور. يعني كان في هاد لا فاز 5 كنديرو لا كلوتور لا فيكساسيون دو بري ولا لو كور ديكيليبر دو كلوتور. وعاد كتبقى عندنا في لا فاز 6 اللي هي كتسمى لا نيغوسياسيون دو ديرنيي كور، يعني كنديرو لا نيغوسياسيون بهذاك الثمن الاخر اللي تفيكسا في لا كلوتور باش كنساليو لا جورني بورسيير ديالنا. اذا بالنسبه لنا في لا كوتاسيون او فيكسينغ عندنا 4 فاز، في لا كوتاسيون اون كونتينيو عندنا 6 ديال لي فاز. دونك نورمالمون تقدروا تبقاو تعاودوا لا فيديو تمشيو بشويه باش انكم تفهموا مزيان هاد لي فاز. بس سيرتو في ليكزامان ولا بالنسبه لي زيتيديون ديال اس 4 فريمون كيلقاو دي ديفيكولتي في هاد لو شابيتر د لا بورس. سينو كاينين حتى دي زيتيديون اللي كيكونوا في اس 5 ولا في اس 6 حتى هما كيكون عندهم لو شابيتر د لا بورس وكيلقاو دي بروبليم في هذا الفرق ما بين لا كوتاسيون او فيكسينغ و لا كوتاسيون اون كونتينيو. اي كومون سا سباس في لا بورس يعني في لا رياليتي بورسيير باش نقدروا نفهموا هادشي. الوغ اخر حاجه نورمالمون بقات لينا يعني بالنسبه للبروغرام اللي كيتقرا يعني على حساب اس 4 هو جينيرالمون عندنا لي انديكاتور بورسيي. دونك عندنا لي برينسيبو انديكاتور بورسيي. غادي نهضروا جينيرالمون على لا كابيتاليزاسيون بورسيير
la capitalisation boursière flottante وعندنا les indices boursiers اللي هما مازي وعندنا مادكس. اذا بالنسبه لنا لا كابيتاليزاسيون بورسيير شنو هما المؤشرات ديال لا بورس باش كنعرفوا حتى ليميرجونس ولا لو ديفلوبمون د لا بورس ديالنا، باش كنعرفوا شنو هما ملي كنجيو نديروا واحد التقييم لا بورس شنو هما اول حاجه كنشوفوا يعني على حساب لا بيرفورمانس ديال لا بورس. اول حاجه نورمالمون عندنا لا كابيتاليزاسيون بورسيير. تو سامبلومون شنو هي لا كابيتاليزاسيون بورسيير؟ هي كنجمعوا لي كابيتو، حيت ملي كنقول لا كابيتاليزاسيون بورسيير ديال سوسيتي هو لا فالور دو كابيتال ديالها مي ماشي بالنومينال، كنجمعوا لو نومبر داكسيون ديالها مي كنديروا لا ملتيبليكاسيون بار لو كور ديكيليبر. لا كابيتاليزاسيون بورسيير هي لو بري، يعني هي لو بري دو لا سوسيتي الا بغات تباع كامله في لا بورس. يعني كنشوفوا شحال عندها ديال لو نومبر دي زاكسيون كي كومبوز لو كابيتال ديالها، مي ما كنديروش فوا دو لا فالور نومينال باش كيعطينا داكشي اللي عندنا في لا كونطابيليتي جينيرال، مي نورمالمون كنديروا لا ملتيبليكاسيون بار لو كور ديكيليبر، يعني الثمن ديال لاكسيون في ديك لوقيته باش كنعرفوا لا كابيتاليزاسيون بورسيير، يعني القيمه ديال لا سوسيتي كامله في لا بورس الا بغات تباع في لا بورس. دابا هذه لا كابيتاليزاسيون بورسيير ديال سوسيتي. حنا لا كابيتاليزاسيون بورسيير de la bourse كامله دو مارشي كنهضروا على لا سوم دي كابيتاليزاسيون بورسيير ديال لي سوسيتي كاملين. اذا كنهضروا على الكابيتال بورسيي ديال لي سوسيتي كاملين اللي كاينين كوتي اون بورس. حنا جينيرالمون في المغرب دابا جو بونس عندنا 75 انتربريز، 75 سوسيتي اللي هي كوتي اون بورس. كانت عندنا قبل 74 مي افيك لانتروديكسيون د لا سوسيتي نيوتن 10 دخلت في 2018 دونك ولاو عندنا 75 انتربريز 75 سوسيتي كوتي اون بورس. اذا لا كابيتاليزاسيون بورسيير كنجمعوا كاع هاد لي كابيتو بورسيي ديال لي سوسيتي كاملين اللي مطروحين عندنا في لا بورس. عندنا واحد لو تيرم ولا واحد الكونسيبت اللي هو اهم اكثر اللي هي لا كابيتاليزاسيون بورسيير فلوتونت. بدينا كنهضروا على لو فلوتون، يعني كنهضروا على واحد لو برينسيپ اللي هو لو فلوتون دو كابيتال. شنو هو هاد لو فلوتون؟ كنقولوا نورمالمون لا كابيتاليزاسيون بورسيير ما كتعطيناش ان ايماج كلير على بصح الكابيتال اللي عندنا في لا بورس، حيت حنا ملي كنهضروا على لا بورس كنهضروا على لا نيغوسياسيون على ليشونج اللي كيكون في لا بورس. بالنسبه لنا كنقولوا ما كتعطيناش ان انفورماسيون مهمه هاد لا كابيتاليزاسيون بورسيير. دونك خاصنا نورمالمون لا كابيتاليزاسيون بورسيير فلوتونت. هاد فلوتونت يعني كنشوفوا غير لا بار دو كابيتال سيسيبتيبل ديتر ايشانجي سور لا بورس. كنشوفوا مثلا واش كل سوسيتي كاين اللي كتكون عندها 20%، كاين اللي 30%، كاين اللي 25%، يعني غير البورسونتاج. حيت قلنا بيان سور قبيله قلنا راه نورمالمون عندنا دي زاكسيونير دي بروبريتير اللي ما كيبقاوش يبيعوا يشريو في لي تيتر فينانسيي. دونك هما بالنسبه لهم مخبين لي تيتر فينانسيي حيت هما دي زاكسيونير يعني دي بروبريتير كيبقاو يتسناو دوك لي ديفيدوند. دونك خدامين يعني متبعين هما انتيغري في لاكتيفيتي د لونتربريز، ما كيبغيوش يبقاو يبيعوا يشريو في لي تيتر فينانسيي ديالهم. مي كاين غير واحد البورسونتاج يعني كنقول 20%، 15%، 25% هما اللي كيبقاو يديروا هاد ليشونج. اذا حنا اون سانتيريس لديك لا بارتي اللي هي اللي كتكون عندنا ايشونجي في لا بورس. اذا شنو كنديروا لا كابيتاليزاسيون بورسيير فلوتونت؟ هو كنشدوا لا كابيتاليزاسيون بورسيير لي كابيتو كاملين مي كنديروا لا ملتيبليكاسيون فوا ان بورسونتاج 30% ولا 25% ديال المارشي كامل باش كنشوفوا غير لا بارتي دو كابيتال اللي كدير ليها ليشونج في لا بورس. Sinon, on a un autre indicateur boursier, le volume des transactions. شحال عندنا ديال لي ترانزاكسيون اللي كيدوروا في لا بورس. هنا باش كندير لا كومباريزون ما بين لي بورس، يعني ما بين ان بورس اي اون اوتر، كنشوف حتى الفوليوم دي ترانزاكسيون شحال كيداروا، يعني المعاملات شحال العدد ديال المعاملات ولا شحال القيمه ديال المعاملات اللي كتكون عندنا في لا بورس. وعندنا يعني اخر حاجه غادي نشوفوا عندنا لي زانديس بورسيي اللي هما مهمين بزاف. عندنا مازي وعندنا مادكس. دونك عندنا لانديس يعني في لا بورس عندنا كيلكو زانديس بورس هذا سيكتوريال، وعندنا هاد لي زانديس دو مارشي. دونك سيكتوريال عندنا بزاف مي لي زانديس دو مارشي هما اللي اهم اكثر، يعني حيت كيهضروا لنا على المارشي كامل ديال البورس. عندنا مازي اللي كتكون جامعه. شنو الفرق بيناتهم؟ مازي كتكون جامعه لي سوسيتي كاملين، مادكس كتجمع لينا غير لي سوسيتي لي بلوز اكتيف، يعني اللي هما ناشطين اكثر في لاكتيفيتي ديالهم. اذا بالنسبه لنا مازي كتجمع المارشي كامل كاع لي سوسيتي كوتي اون بورس اللي هو قلنا العدد ديالهم 75 سوسيتي. اما في مادكس كنجمعوا غير لي سوسيتي اللي هما اكتيف لي بلوز اكتيف. شنو الفرق بيناتهم ولا شنو كنقصدوا بانانديس؟ انانديس هو كيجمع لينا ليفوليسيون ديال لا بيرفورمانس. ملي كنقول ليفوليسيون هي كنشوف دوك لي زانديس كنلقاو واش ناقص. مثلا كنلقى ناقص واحد. شنو كيعني ناقص واحد في مازي؟ مثلا كنلقى في واحد النهار كنلقى مثلا كندخل
الان جورنال كنلقى راه عندنا موان 1% في مازي كيعطينا هي ديك لا بيس اون مويان ديال لي فالور موبيليير ديال لي سوسيتي كاملين اللي كاينين كوتي اون بورس. اذا بالنسبه لنا ملي كتعطينا موان 1%، اذا بالنسبه لنا راه المارشي كامل هاد لي سوسيتي كاملين اون مويان راه نقصوا ب 1%. اذا لي زاكسيون ديالهم راه نقصوا ب 1%، عندنا ان باس في المارشي ديال 1%. اذا كتعطينا لي مارش كلير على لي سوسيتي كاملين ديال لا بورس دو كازابلانكا. داكشي علاش هو ان انديكاتور اللي هو مهم بزاف، كيعطينا يعني ايماج على لا بيرفورمانس بورسيير، يعني باش كنشوفوا واش لي زاكتيفيتي واش غاديين في لاوس ديال لو كور ديالهم ولا غاديين زعما في ان طوندونس بيسيير غادي لو كور ديالهم كينقص. اذا ملي كنلقى بلوس 3% كنعرف راه اون مويان ندير المارشي راه عندنا بلوس 3%. هذه مهمه حتى ملي كنبغيو نديروا لانفيستيسمون، ملي كنبغيو نشريو لي تيتر فينانسي. اذا ملي كنلقى واحد لا طوندونس اوسيير دونك راه كنعرف راه لي كور ديالنا راه غاديين كيتزادوا. الا كان عندنا ان باس دونك راه نورمالمون اون جينيرال يعني اون مويان عندنا في المارشي بورسيي راه لي فالور غاديين كينقصوا في القيمه ديالهم. عندنا مادكس كنهضروا على غير لي سوسيتي لي بلوز اكتيف. اذا هو كيجمع لينا هاد لا طوندونس يعني ولا هاد ديفوليسيون دو كور، يعني واش ناقص ولا زائد، واش تزاد لو كور ولا تزاد الثمن ديال لي فالور موبيليير ديال لي زاكسيون ديالو تزاد ولا نقص، غير بالنسبه لي سوسيتي لي بلوز اكتيف. اذا بالنسبه لنا الانديس بورسيي هو مهم بزاف، يعني مؤشر ديال البورصه باش كنشوفوا هاد لا بيرفورمانس بورسيير، باش كنشوفوا واش عندنا المارشي السوق واش فيه اوغمونطا في انباس ناحيه القيمه ديال لي تيتر فينانسيي اللي كيكون عندنا في لا بورس، وعنده يعني لامبليكاسيون ديال لي زانديس بورسيير حتى على لاكتيفيتي ريال، حقاش ملي كتكون عندنا انباس اون جينيرال في لاكتيفيتي فينانسيير راه نورمالمون سا امباكت حتى لاكتيفيتي ريال، ولا كتقدر تغوفليتي يعني دي بروبليم في لاكتيفيتي ريال. وهذا الشيء اللي وقع في هاد لا فاغ ديال كورونا، ديال هاد لا كريز ديال كورونا فيروس. جينيرالمون عطاتنا يعني ان باس ديال لي برينسيبو انديس مونديو كاع في العالم كامل، عطاتنا ان باس في لي زانديس ديالهم. دونك نورمالمون كتغوفليتي لا رياليتي. داكشي علاش ملي كنلقاو ناقص لانتربريتاسيون ديالهم ان راه لاكتيفيتي دونسومبل ديالنا راه فيها كيلكو بروبليم. ملي كتعطيني ان اوس دونك راه ديجا راه عندنا يعني ان اكتيفيتي اون بون سونتي ايكونوميك، يعني كنهضروا على لاكتيفيتي دونسومبل. دونك سي بون هادشي ليسونسيال في لو شابيتر ديال لا بورس. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. خليو ليا لي زيميل ديالكم باش نصيفط لكم عندي ان كور بي دي اف ديتايي اللي صايبتو ديال لا بورس باش نقدر نصيفطو لكم ان شاء الله في لي زيميل ديالكم. سينو تقدروا الى عجبتكم هذا الفيديو فهمتوا مزيان تقدروا تطاغيو صحابكم تبارطاجيو هذا الفيديو. دونك ان شاء الله لا سيمين بروشين غادي نشوفوا ان اوتر شابيتر من هذا ديال من لو كور ديال ليكونومي، من الموديل ديال ليكونومي مونيتير اس 4. وغادي نحاولوا باغ لا سويت غادي نخدموا حتى دي زيكزارسيس، حقاش كاينين دي بروفيسور في كيلكو فاكولتي اللي كيخدموا دي زيكزارسيس في ليكونومي مونيتير، سيرتو ديال لو مارشي انتربانكير، ديال لا بوليتيك مونيتير، ديال لا ديبيكاسيون دي بون دو تريزور ايتترا. دونك غادي نحاولوا نخدموهم باغ لا سويت ان شاء الله دي زيكزارسيس ديكزامان. دونك الله يوفقكم et bon courage. Validé.